سبحان الله العظيم، حنا تنقولوا عندنا الحريه، يعني خصك تعبر كما بيتي وتقول داك الشيء اللي بيتي، الحاجة اللي عجبتك قولها والحاجة اللي ما عجبتكش تقولها. دابا انا الاغلبية الدراري تنقول لهم اودي انا ما فرحانش بهاد كاس العالم، تيقول لك علاش ما فرحانش وكذا، المنتخب تاهل جاب كاس العالم وكذا الفلوس وكذا. تنقول له واش انا من حقي ما نفرحش؟ انا ما فرحانش، انا هذاك الكاس العالم ما تيعنيني بوالو. انا بعدا هذه هي تاريختي، هذا الكاس العالم والله العظيم انا ما كيعنيني بوالو، ما غاديش يداوي لي امي، ما غاديش يصلح لي امي اللي مريضه، ما غاديش يغير لي حياتي، ما غاديش يعطيني شي حاجه. هما هي اللعابه ملي كطريه ما بلا ما تتناقش معاه في واحد الموضوع، تقول لي راه هي اللعابه اضعف الايمان بيجدوا 100 مليون لواحد. واش هذيك 100 مليون لواحد بيعطوني منها شي حاجه؟ واش بيقسموها معايا؟ واش هذا المنتخب هذا الا خسر غيضرني انا في شي حاجه، ولا ربح غادي ينفعني انا بشي حاجه؟ راه ما نافعني بوالو. راه الحاجة اللي بتنفعني هو الا مشيت للسبيطار وداويت في البلاصه، هو الا مشيت للسبيطار هزيت امي دابا مريضه، هزيتها دابا وديتها للسبيطار بيقضيو معاها الغرض، هو الا مشيت لشي ادارة بيقضيو معايا الغرض، ما يقوليش اعطيني دور معايا باش يسربيوني، انا ما خصنيش نجبد شي 50 درهم ولا 20 درهم باش يقضيو لي الغرض. هادي هي اللي بتفرحني انا في البلاد. هي الا حليت فمي على شي حاجة تتقاد ليا، تيراعيو ليا، يشوفوا لي الصحه، يشوفوا لي الرعايه، يشوفوا لي التعليم، يشوفوا لي شي. هذا الشيء هو اللي مسؤوليتي انا، هو اللي كيضرني، هادشي اللي كيقيسني انا دابا، انا هادشي هو اللي كيقيسني. الصحة كتقيسني انايا، التعليم كيقيسني انايا، المعيشة كتقيسني انايا، السكن تيقيسني انايا. اما الكره الدول كاع، انت دوز للدول كلهم ودوز للدول كلهم ما مسوقينش للكره. الدول اللي قبال من نظمات كاس العالم ونظمات الويل الكحل ها هي باقا الان في الفقر، ها هي باقا الان في التهميش، باقا الان. وهذوك الناس راه فايتينا في الصحة وفايتينا في التعليم وفايتينا، هذوك الناس فايتينا، فقراء ولكن فايتينا في هذه المسائل هذه وهم باقي فقراء. ها هي الصين كاع، الصين متقدمة وما باغاش تنظم هي كاس العالم. الصين اشنو هو الصين؟ الصين متقدمة، عرفتي شنو هو الصين؟ الصين راه تقول لها وجدي لي ملعب، غتوجد لك ملعب ما عرفت في الفضاء، توجدوا لك الصين. عرفتي شنو هو الصين؟ ها هي البرتغال حتى هي فاش بغات تنظم كاس العالم قالت لهم لا، هادشي اللي عندي ما نخسرش شي حاجة على هادو. هادي حيت تحترم الشعب ديالها، كتحترم المواطنين تاعها، وعارفه شنو هو كاس العالم. وانا تقول لي نفرح، انا ما محقيش نفرح، انا ما باغيش. انا الا خسروا ما نفرحش ليهم، ولا ربحوا ما الله ما نفرح ليهم، حيت ما غادي يقيسنيش بشي حاجة. انا تنشوف شي حاجة اللي بتقيسني. شنو هو بيقيسني؟ هو هاد الناس هادو اللي جابوا كاس العالم بتحسن الوضعية المعيشية ديالي. كنت نشري خيزو مثلا، كنت نشري بطاطا ب 7 دراهم، بنولي نشريها ب 3 دراهم، غادي نفرح لك. كنت.